اليوم غادي نشارك معكم مشروب لعلاج الكحة المزمنة بالنسبة للناس اللي كيعانيو من السعال الحاد. الناس اللي عندهم وليداتهم صغار كيمرضوا لهم بالكحة، كيديروا لهم الدوايات وما كيبراوش ليهم. اليوم غادي نشارك معكم مشروب طبيعي اللي غادي يعالج لكم الكحة المزمنة، غادي يعالج لكم السعال الحاد، ضيق التنفس. اليوم وصفة بسيطة غادي نشاركها معكم، بغيتكم كاملين اي واحد كيشوف هذا الفيديو هذا بغيتو يخلي لي لايك في هذا الفيديو باش بزاف الناس تستافد من الوصفة ديال اليوم. وصفة بسيطة بمكونات بساط موجودين في كل بيت. غادي نشارك معكم واحد الوصفه لعلاج الكحه المزمنه والسعال الحاد بالنسبه للوليدات الصغار وبالنسبه حتى للكبار ايضا. داكشي علاش غادي كاملين نخليو لايك في هذا الفيديو هذا باش في هذا الفيديو يستافدوا منه بزاف ديال الناس، وهذا الفيديو هذا يوصل لاكبر عدد من الناس والكل يستافد من الوصفه ديال اليوم لعلاج الكحه المزمنه. كيف ما كتلاحظوا معايا هنا عندي بصله. بالنسبه للبصل الفوائد ديالو لا تعد ولا تحصى للجسم ديالنا. اول حاجه كيطلع المناعه بواحد الشكل اللي سريع بزاف بالنسبه للناس اللي عندهم المناعه ضعيفه. تاني حاجه كيعالج الكحه بالنسبه للناس اللي عندهم ضيق في التنفس ديالهم. غادي نشارك معكم به واحد الوصفه اللي زوينه بزاف تقدروا انكم تعالجوا بها نفسكم. تعالجوا الكحه فقط في البيت ديالكم، السعال الحاد ايضا ضيق التنفس غير في البيت ديالك. هنا كيف ما كتلاحظوا معايا عندي غادي نستعمل فقط نصف بصله في هذه الوصفه ديال اليوم. كتاخدي واحد المطحنه وكتوضعي فيها نصف بصله صغيره. فبالنسبه للوصفه ديال اليوم بغيتكم كاملين تخليو فيها لايك باش هذا الفيديو يزيد يوصل اكثر واكثر وبزاف الناس يستافدوا من الوصفه، لان هذا الوقت هذا كيف ما كتعرفوا كيدخل البرد وبزاف الناس كيمرضوا، بزاف الناس كيشربوا الدويات وما كيوليوش عليهم مزيان. داكشي علاش ان شاء الله من غادي تجربوا هذه الوصفه هذه غادي تشافوا وغادي تلقاو عليها العلاج ان شاء الله. كيف ما كتلاحظوا معايا هنا عندي نصف ليمونه، كنستعمل ليمونه كامله. بالنسبه لليمون غني بالفيتامين سي اللي كيساعدنا بشكل كبير في تقويه المناعه بواحد الشكل اللي كبير بزاف. كيف ما كتلاحظوا معايا كنستعمل هنا الليمون او الحامض بالقشره نتاعو، لان القشور ديالو زوينين بزاف بزاف وهما اللي فيهم الفوائد كثارين. كيف ما كتلاحظوا معايا كنقطعها بالقشور نتاعها اكيد من بعد ما كنقوم بالغسل ديالها. ضروري انكم تغسلوها مزيان كيف ما كتشاهدوا معايا. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا معايا اخواتي من بعد ما قمت بالتقطيع ديال البصل مع الليمون غادي ناخذ هنا فص واحد من الثوم. بالنسبه للثوم فهو غني عن التعريف والفوائد ديالو، لا بالنسبه للمناعه لا بالنسبه للكحه. كيعالج الكحه المزمنه وكيعالج ضيق التنفس. بالنسبه للناس اللي عندهم السعال الحاد من كتشدهم الكحبه ما كتبغيش تطلق منهم. ايضا بالنسبه للوليدات الصغار حتى همايا غادي نشارك معكم اليوم واحد الوصفه اللي زوينه وكتعطي العلاج ان شاء الله في مده ديال 3 ايام. ما عليك غير تتبعيها انت ولا تتبعيها لوليداتك وغادي ان شاء الله يكون العلاج. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا معايا كناخذ هذا الفص واحد من الثوم كنقوم بالتقشير ديالها كيف ما كتلاحظوا معايا. من بعد ما كنقوم بالتقشير ديالها كنوضعها حتى هي في هذا الخلاط اللي غادي نخلط فيه كل هاد العناصر. حاولوا تقطعوها واحد شويه. ودابا غادي ندوز نطحن كل هاد المكونات كيف ما شفتوا معايا كنطحن الثوم مع الليمون بالقشور نتاعو ومع ايضا نصف حبه ديال البصل، اولا كانت عندكم حبه بصل صغيره كتستعملوا وحده صغيره يعني بصله واحده صغيره، ولكن الا كان عندكم البصل كبير كتستعملوا فقط النصف. صافي الان اخواتي غادي نقوم بالطحن جيدا ديال كل هاد العناصر هذه كيف ما كتشاهدوا معايا حتى كيطحنوا ليا مزيان وكيطلقوا الماء ديالهم. بالنسبه لليمون غادي يطلق الماء وايضا بالنسبه للبصل حتى هو كيطلق الماء. داكشي علاش غادي نحاولوا اننا نطحنوا مزيان. وبالنسبه للناس اللي عندهم مطحنه او لا طحان كهربائي ما كيطحنش جيدا حاولوا تضيفوا تقريبا واحد ربع كاس صغير من الماء باش تساعدوه على الطحن ويطحن لكم مزيان كل العناصر. صافي هنا من بعد ما طحنت كل العناصر كيف ما كتشاهدوا معايا كنقوم بالتصفيه وكنستخرج الماء او العصير اللي قمت بالطحن ديالو. كتستخلصوا فقط الماء ديال هاد العناصر هذه. من بعد ما كتقوموا بالطحن ديالها كتحاولوا انكم تصفيوها مزيان مزيان. انا الان كيف ما كتشاهدوا معايا استعملت مصفات اللي هي صغيره، غادي نحولها وغادي ناخذ مصفات كبيره وغادي نقوم بالتصفيه ديال كل هاد العناصر اللي عندي. حاولوا انكم تصفيوهم مزيان، واذا كان عندكم واحد السيف اولا منديل اللي كيكون مثقب واحد شويه تقدروا انكم توضعوها فيه وتصفيوها مزيان مزيان. ولا كان عندكم صفاي كبير تقدروا انكم تصفيوه بكل سهوله وبسرعه ايضا.
هكذا ما تاخذش لكم الوقت. وغير جربوا هذه الوصفه هذه وان شاء الله غادي تلقاو عليها العلاج، لانني انا كنجربها كنلقى عليها الصراحه رحمه الله في واحد المده اللي قصيره، مده ديال 3 ايام، كتعالج الكحه، ايضا كتعالج الزكام، كتعالج الانفلونزا، زوينه بزاف بزاف. كتطلع المناعه بواحد السرعه اللي هي كبيره. ما غاديش تندموا على هذه الوصفه، وغادي يعني غادي تستفدي منها بشكل كبير بزاف. داكشي علاش كنقول لكم خليو لايك في هذا الفيديو باش بزاف الناس يستافدوا، وهكذا نتوما كتساعدوا بزاف الناس باش انهم يتعالجوا غير في البيت ديالهم بلا ما يحتاجوا انهم يشريوا الدواء، خصوصا بالنسبه للناس اللي مساكن ما كيكونش عندهم وما كيقدروش على انهم يشريوا الدواء، كتبقى فيه الكحه مده طويله وما كيقدرش على الدواء. داكشي علاش وصفات طبيعيه كتطلع المناعه وكتعالج الكحه المزمنه، السعال الحاد، الزكام، زوينه بزاف بزاف. صافي هنا كيف ما شفتوا معايا، من بعد ما قمت بالتصفيه ديال كل العناصر اللي عندي كيولي عندي هذا الماء هذا ابيض كيف ما كتلاحظوا معايا، فيه العصير ديال الليمون، فيه العصير ديال البصل، وفيه ايضا الفص ديال الثوم حتى هو اللي طحناه مزيان في هذه الوصفه هذه. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال، كتاخدي ملعقه كبيره تكون ممتلئه جيدا من هذا المحلول هذا اللي حضرت معاه كيف ما كتشاهدوا معايا، غير ملعقه كبيره تكون ممتلئه جيدا، والباقي اكيد ما غاديش نرميوه، غادي نحتفظوا به في الثلاجه. كل مره غادي نحاولوا اننا نتناولوا هذا المشروب هذا كتاخديه من الثلاجه وكتضيفيه ملعقه كبيره، ملعقه كبيره في كوب ديال الماء كيف ما كتشاهدوا معايا. وغادي نضيف ليه الان 3 حبات من القرنفل. بالنسبه للقرنفل فهو رائع جدا للزكام، فهو رائع جدا للسعال، كيعالج لنا السعال الحاد والكحه المزمنه. هذا المكون رائع جدا وكيشافي بواحد السرعه اللي كبيره بزاف، خصوصا بالنسبه للناس اللي عندهم الزكام، عندهم الكحه، كيجيهم ضيق التنفس. فما عليكم غير بهذه الوصفه هذه كيف ما شاهدتوا معايا، كنضيف 3 حبات من القرنفل كيف ما لاحظتوا معايا. وبالنسبه للوصفه ديالنا اللي المتبقيه عندنا كنديروها في الثلاجه، ضروري من انكم ديروها في الثلاجه. كنضيف ليها الان ماء اللي يكون مغلى جيدا، ضروري من انه يكون ماء مغلى جيدا كيف ما شاهدتوا معايا. صافي الان كيف ما كتلاحظوا معايا كنخلط هاد العناصر جيدا مع بعضها البعض كيف ما كتشاهدوا معايا باش كينسجموا ليا. غادي ناخذ واحد الطبسيل اللي غادي نقوم بالتغطيه ديال هذا المشروب هذا اللي عندي، ضروري من انكم تغطيوه باش داك الحبه ديال القرنفل كتطلق لكم الفوائد ديالها في داك الماء المغلى اللي كنكونوا ضفنا لها كيف ما كتلاحظوا معايا. من بعد ما كتمر المده ديال 20 دقيقه هذا المشروب كيصبح دافي معكم، يعني كيولي دافي، غير كيدفى معكم المشروب. ضروري من انكم تغطيوه من يكون الان ساخن باش كيرجع داك الصهد على داك القرنفل اللي عندنا وكيطلق لنا الفوائد ديالو. من بعد ما كتمر المده ديال 20 دقيقه هذا المشروب هذا اللي تبقى عندي كيف ما كتشاهدوا معايا كتحتفظوا به في الثلاجه. كل مره كتبغيو تناولوا هذا المشروب كتاخذيه من الثلاجه وكتضيفي ملعقه كبيره، كتشربي ليا هذا الكوب هذا في الصباح على الريق، وايضا كتشربي كوب واحد قبل ما تنعسي في الليل. كوب في الصباح من كتفيقي وكوب قبل ما تنعسي في الليل. كوني على يقين الكحه غادي تمشي منك، غادي يمشي منك السعال الحاد وضيق التنفس، الزكام، كتعالج الامراض ديال الانفلونزا كامله. غير جربي يا اختي هذا المشروب وغادي ترحميني وتشكريني عليه. بغيتكم كاملين تخليو لايك في هذا الفيديو، جربيه لوليداتك وان شاء الله غادي يكون شفاء بهذا الفيديو هذا وهذه الوصفه هذه. خليو كاملين لايك في هذا الفيديو، شاركوه مع الاهل والاحباب باش تعمل فائده الكل، والف مرحبا بكم، اشتركوا في القناه حتى الفيديو المقبل ان شاء الله مع وصفه جديده.